بروح دور على قضية بدي خلي الناس تحكي فيها. هلا اللي زعلني واللي بسطني بنفس الوقت انه الناس اليوم وصلت لقضيه فلسطين، اليوم صاروا يحكوا فيها. شو بدي احكي؟ نعم. في ناس عم تحكي وعم تشتغل بالموضوع، يعني هيدا بفرحني 100% وبخليني اسال انه طب انا هلا شو بدي اشتغل؟ شو ما ارسم كاريكاتير؟ مش على قد اللي عم بيصير، مش على قد اللي عم بيعملوه العالم، يعني الناس بحول العالم المجتمعات عم تطلع مبسوط، حتى لو كان ادى الاعتزال. طبعا رسالة الكاتب ما بيعتزل، بس حاليا انا مبسوط انه في حدا عم يحكي عنا، ما دام نحن عم نحاول نجاهد انه نوصل الفكرة هاي. بس بكل بساطة هاي يعني الصدمة صارت عندي انه مثل ما قلت لك انه برسم على امل انه حدا يحكي عن قضية، بس بالاخير الناس عم تستشهد وهكذا يمين شمال. فهل انا كنت قادر انه عن جد ممكن الرسم تعمل شيء؟ هذا هو السؤال اللي دائما دائما. اكيد. اي، وهون انا ما بكذب عليكم انه عندي كثير عم فكر بالاعتزال،